Welcome all my dear brothers of the 6th grade primary school. That's a wicked time for science, and today we will complete what we have started the last episodes about what we have studied this semester. اهلا بكم كل مشاهدينا طلبه الصف السادس ابتدائي. ان شاء الله النهارده هنكمل مراجعه اللي درسناه طول الترم الاول. So now let's start without delaying what we have started this semester by the first question, which is the write the scientific term. In this question, please, I advise you, please read the question carefully till the end word, especially the first word or the first word. السؤال ده بنصحك نصيحة مهمة جدا سؤال scientific term انك تقرا كويس قوي السؤال لاخر كلمة فيه، وخصوصا اول كلمة واول كلمتين لانهم مهمين جدا بالنسبة لنا، بيكونوا تقريبا هم اللي هنسميهم الكي وورد او مفتاح الحل. اوكي، او الانسر كي يعني. طب اول سؤال كان بيقول لي an instrument used for measuring the temperature of patient. جهاز بيقيس حرارة المرضى. هنا بيحدد لي الجهاز ده ايه هو تحديدا. طب هو instrument used measure temperature، ممكن اقول thermometer، بس patient المريض او الانسان، طب يبقى اكيد هيكون مين؟ اكيد هيكون medical thermometer. medical thermometer. اوكي، لكن طبعا لو طلبت منك ان مين هو instrument that used for measuring the temperature of liquid، اللي بيقيس حرارة السوائل او الاتموسفير، اكيد هيكون النوع الثاني اللي هنسميه Celsius thermometer. احنا درسنا الترم دوت نوعين من الثرمومتر، هما medical thermometer وكمان Celsius thermometer. Another question that says an instrument used for measuring the temperature of atmosphere. نفس السؤال كنا بنتكلم فيه حالا دلوقتي، مين هو الجهاز اللي بيقيس حرارة الاتموسفير او الغلاف الجوي؟ اكيد هيكون Celsius thermometer. Celsius thermometer أو الترمومتر المئوي. Okay. An instrument used for measuring the temperature of atmosphere, it will be the Celsius thermometer. A device used for measuring the temperature of liquids. A device used for measuring the temperature of liquids. جهاز بيقيس حرارة السوائل. طبعا اكيد هيكون برضه Celsius thermometer. Celsius thermometer. The body organ which is responsible for reflex action. The body organ which is responsible for reflex action. عضو في جسم الانسان مسؤول عن الريفلكس اكشن. ناخد بالنا كويس قوي، انا هنا بطلب منك organ في جسم الانسان بس مسؤول عن الريفلكس اكشن. طب هل ده ليه علاقه بالانفولانتري اكشنز؟ ايه الفرق بينهم؟ ريفلكس اكشن رد فعل منعكس. يعني رد فعل منعكس فور اكزامبل مثلا if something gets near your eye، لو في شيء قرب من عينيك ايه اللي بيحصل؟ انت بتعمل بلينكينج، بترمش. طب ده بيسموه ايه؟ ريفلكس اكشن. مين مسؤول عنه؟ هيسميه او المسؤول عنه هو سباينال كورد. لكن الانفولانتري اكشن داخل جسم الانسان فور اكزامبل مثلا زي البلاد سيركوليشن، الدوره الدمويه، فور اكزامبل مثلا موفمنت اوف هارت او heart relaxation and contraction، حركة القلب. For example, movement of digestive system such as stomach, intestine and so on. كل الحركات دي أو كل الأجهزة دي بتشتغل جوه جسمك without your knowledge، بدون معرفتك أنت، أو without your control، بدون التحكم منك أنت شخصيا. طب مين بيتحكم فيها؟ بيتحكم فيها عضو مهم جدا، هو جزء من البرين بنسميه ميدالا أوبلونجادا. ميدالا أوبلونجادا. لكن الريفلكس اكشن مسؤول عنه حاجه ثانيه خالص او عضو ثاني خالص، هو عضو مهم جدا اسمه سباينال كورد او النخاع الشوكي. يبقى نفرق كويس او ما بين سباينال كورد انه مسؤول عن ريفلكس اكشن، مضله اوبلونجادا مسؤول عن انفولانتري اكشن او الافعال اللا اراديه اللي داخل جسم الانسان. يبقى الداخلي او داخل جسم الانسان مسؤول عنها الانفولانتري مسؤول عنها المضله اوبلونجادا. لكن الحاجات الخارجيه زي اي حاجه بتقرب منك او اي حاجه فيري هوت ثينج او حاجه بتلسعك او بتلمس سطح بارد او ساخن او ثورنز اشواك مثلا واسحه ايديها بسرعه جدا، كل ده بنسميه ريفلكس اكشن. مسؤول عنه هو سباينال كورد او النخاع الشوكي. اوكي، يبقى هنا الكويشن بيقول لي the body organ which is responsible for reflex action اكيد هيكون spinal cord. spinal cord. اوكي. Another question that says the structure that links the brain with the spinal cord and is responsible for involuntary actions. The structure هي معناها تركيب او عضو. يبقى دايما لما نكتب structure كانه بيطلب مني كده جزء من اعضاء جسم الانسان او part of the body organs او organ of the body that links between the brain and spinal cord. هو بيوصل البرين بالسباينال كورد، وكمان مسؤول عن involuntary actions افعال لا اراديه لسه كنا بنتكلم عنها حالا. involuntary actions يبقى على طول هيكون ميدالا اوبلونجادا. ميدالا اوبلونجادا او النخاع المستطيل. اوكي،
the structure that links the brain with the spinal cord and is responsible for involuntary actions, it will be medulla oblongata. Another question that says, سؤال تاني بيقول لي a form of energy that transfers from the hot material to the cold materials. a form of energy نوع من الطاقة بتنتقل من الهوت للكولد، أكيد هتكون heat energy الطاقة الحرارية. a form of energy that transfer from the hot material to the cold material it will be heat energy أو الطاقة الحرارية. طب واحد يقول لي الديفينيشن ساعات بيبقى مختلف شوية. اتس اوكي احنا قلنا طبعا بنحب قوي الطالب الكرييتيف اللي بيعمل definition from his own mind من تفكيره هو الشخصي. طب ممكن يكون الديفينيشن a form of energy that transfer from the higher temperature object to the lower temperature object. نوع من الطاقة بينتقل من الجسم اللي حرارته أعلى للجسم اللي حرارته أقل، يبقى طبعا هيكون أكيد heat energy أو الطاقة الحرارية. Another question that says the degree of hotness or coldness of a body. degree يعني درجة سخونة أو برودة أي جسم، أكيد هتكون temperature أو degree of hotness or coldness of a body. degree of hotness or coldness of a body. the degree of hotness or coldness of a body it will be the temperature. Another question that says the boiling point of water درجة غليان المية، بفتكرها كويس قوي ان هي the maximum temperature of the Celsius thermometer او the higher fixed point of the Celsius thermometer. الترمومتر المئوي في درجتين مهمين جدا، الدرجة اللي بيسموها lower temperature الدرجة السفلية يعني طبعا دي زيرو. طب الدرجة العلوية اللي هي higher temperature او fixed higher temperature هي دي اللي 100 او دي اللي هنسميها boiling point of water درجة غليان المية. يبقى boiling point of water هي 100 سلسيوس. طب لو اتكلمنا عن lower point الدرجة السفلية هتكون اسمها freezing point of water أو melting point of ice. تاني لو اتكلمت عن 100 سلسيوس اللي هي أعلى درجة في الترمومتر المئوي دي هنسميها boiling point of water أو درجة غليان المية. Another question that says the freezing point of water the freezing point of water or the melting point of ice درجة تجمد المية أو درجة انصهار الثلج، الاثنين نفس الدرجة تقريبا هما 0 سلسيوس 0 سلسيوس. اوكي طبعا دي الدرجة السفلية اللي موجودة في الترمومتر المئوي أو أول درجة في الترمومتر المئوي. Material that do not conduct heat and don't let heat flow through. Material that don't conduct heat and don't let heat flow through them. مواد ما بتسمحش بتوصيل الحرارة من خلالها وكمان ما بتوصلش الحرارة داخلها. مين المواد ديت؟ أكيد هتكون bad conductors of heat. bad conductors of heat. ناخد بالنا هنا بيقول لي don't conduct heat مواد ما بتسمحش بتوصيل الحرارة هتكون bad conductors of heat. طب لو شلت don't و don't ديت يعني كان السؤال هيقول لي material that conduct heat and let heat flow through أكيد هتكون الإجابة good conductors of heat. good conductors of heat. زي السؤال ده بالظبط كده بيقول لي material that conduct heat and let heat flow through them مواد بتوصل الحرارة وبتسمح بمرور الطاقة الحرارية من خلالها أكيد هتكون good conductors of heat أو المواد الموصلة للحرارة. good conductors of heat أو المواد الموصلة للحرارة. complete سؤال complete سؤال مهم جدا ومفيش امتحان تقريبا بيخلو منه. بنصحك بالسؤال ده برضو please read the question carefully because you may need certain arrangement. ممكن تكون محتاج ترتيب معين يعني ممكن تكون اجابتك صح بس في اكتر من كلمه هنكتبها اكتر من سبيس اكتر من جاب يعني لكن محتاج ترتيب معين مش هكتبهم باي شكل. طيب سؤال بيقول لي مثلا the thermometer used in measuring the temperature of human body. مين هو الترمومتر بيستخدم في قياس حرارة جسم الإنسان؟ لسه كنا بنتكلم عنه حالا في السؤال اللي فات في أول حلقة. أكيد هيكون medical thermometer. sure it will be medical thermometer or clinical thermometer. فممكن أقول medical أو clinical الاثنين بنفس المعنى يعني الترمومتر الطبي. اوكي medical thermometer هي بنفس معنى كلمة clinical thermometer. Again the question says the thermometer used in measure the temperature of human body is what? It will be medical thermometer or clinical thermometer. Another question that says the thermometer that is used in measure the temperature of liquids and atmosphere. liquids and atmosphere
it will be sure the Celsius thermometer. Celsius thermometer أو الترمومتر المائي. طبعا احنا سميناه سيلس على اسم أندريس سيلسيوس the great scientist who invented the thermometer. هو العالم اللي عمل الثرمومتر هو أندريس سيلسيوس، وهو ده الشخص اللي بنكرمه جدا جدا بنفتكره بكل خير طبعا، ان هو أول شخص قدر يعمل a device to measure the temperature accurately. قدر يعمل جهاز يقيس الحرارة بدقة عالية جدا. Another question that says the energy that transfers from hot object to the cold object, it will be heat energy. الطاقة الحرارية. The degree of hotness or coldness of a body, it will be the temperature. Temperature is the degree of hotness or coldness of the body, or degree of how much this body is cold or hot. Point gas is one of the components of gunpowder. هنا دخلنا في يونت 3 اللي كانت خاصة بالجاسس، درسنا فيها 3 gases هما أكسجين، كربون دايوكسيد and nitrogen gas. مين هو الجاز اللي بيدخل في تركيب الجام باودر البارود؟ and what gas composes the ozone gas. مين هو الجاز كمان اللي بيدخل في تركيب غاز الأوزون؟ طب نمشي واحدة واحدة كده. الجام باودر البارود ده مادة كده flammable أو مادة explosive قبل الاشتعال أو انفجار، فمحتاج يكون في جاز يعني يقلل شوية الاكتيفيتي النشاط الكيميائي. طب مين الجاز دوت؟ اكيد هيكون nitrogen gas. Nitrogen gas is the gas which is used in the components of the gunpowder. Again, nitrogen gas is one of the components of the gunpowder. But what is the gas which composes the ozone gas? مين بقى هو الغاز اللي في الاوزون؟ عارفين الاوزون عنده سيمبل مهم جدا، رمز مهم جدا، هو O3. طب يبقى اكيد الغاز الموجود في الاوزون هو oxygen gas. Oxygen gas because ozone consists of 3 atoms of oxygen. بيتكون من 3 اتوم اكسجين او 3 ذرات اكسجين، عشان كده هو عنده الرمز الكيميائي O3. Another question that says point gas is used with acetylene for welding metals. Point gas is used with acetylene for welding metals. مين هو الجاز اللي بيستخدم مع الاسيتيلين عشان لحام المعادن؟ عارفين الاسيتيلين دوت جاز يعني فلامبل قابل للاشتعال. طب انا محتاج جاز تاني معاه يزود البيرنينج شويه او يزود الاشتعال شويه. مين هو الجاز اللي بيزود الاشتعال؟ اكيد هيكون oxygen gas. عارفين من ايام primary 4 ان oxygen gas helps burning بيساعد في الاشتعال. Oxygen gas helps burning so it will be used with acetylene for welding metals عشان لحام او كمان cutting metal لحام او قطع المعادن. Another question that says all metals are point conductors of heat. كل الميتالز بتكون ايه conductor of heat؟ اكيد كلها طبعا good conductor of heat. تاخد بالنا هنا انا بقول all metals مش all materials. لو قلت كل المواد طبعا لا، مش كلها good conductors، لكن في some material good conductors وفي some materials bad conductors. اوكي all metals are good conductor of heat. اوكي لكن all material ده طبعا is wrong. اللي ممكن اقول some materials، لكن الميتالز اتس اوكي. الميتال كلها تقريبا without exception بدون اي استثناء كلها good conductors of heat. Point conducts heat faster than aluminum. Point conducts heat faster than aluminum. مين هو اللي بيوصل الحرارة أسرع من الألمنيوم؟ أكيد هيكون copper. عارفين كويس قوي إن الكوبر is the fastest metal، هو أسرع معدن في توصيل الحرارة. Copper conducts heat faster than aluminum، أو النحاس هو is the fastest element in conducting heat. Some examples of good conductors of heat are what and what. هنا خد بالنا عايز example مش uses، يعني عايز أمثلة مش استخدامات للجود كوندكتورز. مين هم الجود كوندكتور؟ لسه بنتكلم عنها من شوية صغيرين قوي، قلنا إن هم كل الميتالز. يبقى مين هم الجود كوندكتورز؟ such as iron, copper, aluminum, gold, silver, nickel, potassium, mercury. أي ميتال أنت درسته هو فعلا good conductors of heat. Good conductors of heat. طيب another example. Some uses or some usages of good conductors of heat are point and point. هنا خد بالك أنا عايز some usages أو some uses استخدام للجود كوندكتور. يعني لو حد قال لي في السؤال ده ايرون او كوبر هقول له اتس رونج. انا عايز استخدام للايرون او الكوبر او الالومنيوم او حتى كمان الستانلس ستيل. طب الحاجات دي كلها هستخدمها في ايه؟ اكيد هستخدمها فور اكزامبل مثلا في الكوكينج بوتس او عين الطهي او كوكينج بانز، وكمان تي بويلرز يعني غلايات الشاي،
او البراد اللي بنسميه كده التي بويلرز او الكاتل يعني، بس يكون معمول من الميتال لانها good conductors. يبقى تاني ناخد بالنا انا بطلب منك هنا some usages of good conductors of heat such as cooking pots and tea boilers. Some examples of bad conductors of heat. هنا برضو عايز examples مش uses of bad conductors of heat. طب هتكون مين example of bad conductor؟ أكيد عندنا أكتر من example زي مثلا wood الخشب، plastic، air، wool الصوف and so on. wood، plastic، air، glass، wool and so on. Okay. Another example or another question of complete the question. Some uses or some usages of bad conductors of heat are what and what. بعض استخدامات الباد كوندكتور زي مين؟ هنا بقول لك عايز استخدام للباد كوندكتورز مش عايز example. Handles of cooking pots. handle يعني مقبض أواني الطهي. يعني يد الحلة، يعني طبعا يد الحلة تكون معمولة من مادة باد كوندكتور عشان لما امسكها ما احسش بحرارة عالية أو يعني ما تلسعش زي ما بيقولوا كده. And also heavy clothes. heavy clothes الملابس تقيلة زي الوول أو البلانكتس الصوف أو ما شابه ذلك، يعني كل ده بنسميه bad conductors of heat لأن ده بيكون بيعزل الحرارة أو prevents leakage of heat، بيمنع تسرب الحرارة، أو doesn't conduct heat and doesn't allow heat to flow through. And again the question says some uses of bad conductors of heat are handles of cooking pots and also heavy clothes. heavy clothes الملابس التقيلة. Mass is measured by what؟ هنا سؤال من أول درس درسناه. Mass is measured by what whereas weight is measured by what. السؤال ده كتير قوي طلبة بيقولوا فيه confusion كده أو فيه اضطراب شوية أو ارتباك شوية. أنا هنا مطلوب مني أكتب mass is measured by مثلا balance scale ولا mass is measured by gram أو كيلوجرام. يعني مطلوب مني أكتب اليونت ولا أكتب الديفايس. دي في اتفاق مع بعض حلو قوي. كلمة measured by يعني يقاس به، أنا بطلب منك فيها الجهاز أو الديفايس. تاني measured by معناها يقاس به، بطلب منك الجهاز او الديفايس. يعني مثلا قلت لك mass is measured by what، هتقولي mass is measured by balance scale، one arm scale، two arm scale and so on. طب measured in يعني يقاس بوحدات. measured in هنا بطلب منك اليونتس او الوحده، يبقى لما اقول mass is measured in هقول جرام او كيلوجرام. mass is measured in جرام or كيلوجرام. اوكي. برضه ممكن نتكلم عن التمبريتشر. لو قلت temperature is measured by هقول thermometer. temperature is measured by thermometer. طب temperature is measured in temperature is measured in هقول temperature is measured in Celsius degree الدرجة المئوية. طب نرجع لسؤالنا هنا، أنا بقول measured by يبقى بطلب منك الديفايس أو السيستم الجهاز. أوكي. mass is measured by بالانس سكيل. الماس بقيسها بجهاز مهم قوي اسمه بالانس سكيل او الميزانية. whereas weight لكن الويت بقيسه بميزان تاني خالص اسمه spring scale. weight is measured by spring scale. يبقى هنقول mass is measured by balance scale whereas weight or while weight is measured by spring scale. It's okay. تاني measured by بطلب منك الجهاز، لكن measured in بطلب منك اليونت او الوحده اللي بقيس بيها الكميه ديت. Another question that says mass is constant and it's not affected by what. الماس قيمه ثابته او constant value ما بتتاثرش بتغير ايه او بتاثير ايه؟ تاثير البليس. احنا عارفين الماس دايما doesn't change by changing the place. الماس ما بيتغيرش بتغير المكان. Mass is constant and is not affected by changing the place. Another question that says an object weight depends on يعني يعتمد على، ويعتمد على يعني بطلب منك هنا الفاكتورز اللي بتأثر على الويت. الويت بتأثر بأكتر من عامل، منهم مثلا place، منهم كمان الماس، منهم كمان البلانيت where the body exists. يبقى الويت عنده 3 factors that affect on weight أو that make the weight changes which are mass or place or the planet where the body exists. يبقى دايما الماس ثابتة ما بتتغيرش، لكن الويت بيتغير بتغير الكتلة الماس أو البليس المكان أو حتى كمان البلانيت الموجود عليه الجسم دوت. scientific term تاني، سؤال تاني برضو.
The gas which is used in manufacturing of soda water. مين هو الجاز اللي بيدخل في صناعة الصودا ووتر؟ وهنا بحذركم وبنبهكم الجاز ده على الرغم ان هو مهم جدا للبلانت لكن هو خطر جدا بالنسبة لنا. عشان كده الصودا ووتر او السوفت بيفرجز اي مشروبات غازية، تاني صودا ووتر او سوفت بيفرج اي مشروبات غازية هي خطر جدا على صحة الانسان. ليه؟ لان الجاز اللي جواها ده كربون دايوكسيد جاز وده بنسميه سايلنت كيلر، القاتل الصامت. لو في كميه كتيره دخلت منه جسمي ده ممكن يسبب لا قدر الله الوفاه فورا. فبليز ناخد بالنا كويس قوي. بليز we must decrease the manipulating or we must decrease drinking of soda water. لازم نقلل كويس قوي او نمنع كمان ان احنا نشرب صودا ووتر او بليز نشرب مكانها فريش جوس، عصير فريش احسن كتير جدا من الصودا ووتر. اوكي. The gas which is used in manufacturing of soda water is carbon dioxide. It's a silent killer. هو القاتل الصامت اللي ممكن يسبب الوفاة لو كميته زادت شوية داخل جسم الإنسان. The amount of matter in an object. كمية المادة الموجودة في الشيء أو في الجسم. ده definition مهم جدا درسناه في أول منهجنا هو mass. Mass is the amount of matter in an object. طب لو فكرت كده ب definition of weight، إيه هو تعريف الويت؟ Weight is the gravitational or the attraction force of the body by which the body is attracted toward the earth. هو تعريف كبير شويه. في كلمه مهمه قوي اسمها gravitational او attraction force، الاثنين بنفس المعنى تقريبا ما فيش اي اختلاف بينهم. لو قلت gravitational او attraction force الاثنين with the same meaning. So now my dear pupils of the 6th grade, I'm afraid we have reached the end of our episode today. So I promise you to meet again next Wednesday inshallah. Now thank you and goodbye till we meet next Wednesday. Thank you and goodbye.